السلام عليكم بناتي وليداتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ ايوا اليوم ان شاء الله يوم الحد تشهاو الوليدات الخرشف. ها هو وعندي هنايا الحيمه، نتوما مالين الخير، هادشي راه كلشي كيعرف ليه، غير بغينا نشاركو معاكم نهيرنا وصافي. المهم هادو الحيمات غندير الخرشف. هذه العطريه اللي كندير انا الخرشف، عندي البزار، سكينجبير والخرقوم، شوية ديال التحميره وزيت العود والزيت العادية، وكندير كاس ديال الماء اللي كنشحر فيه الحيمه وخلاص. الملحة ها هي انا عاد غنديرها ونحطو تشحر وانا معكم. هنا وليداتي انا شعلت عليه وغادي نزيد هاد الكويس ديال الماء اللي قلت لكم، وغادي نخليه يتشحر على خاطر نقص عليه البوطه ونخليه حتى يتشحر مزيان، وكنمرق ونرمي الخرشف. ما كنسلقوش، كنديرو هكا كنحطو على الحيمه ويطيب مع اللحم، ومن بعد ندير ليه شوية الزيتون ونتغداو ان شاء الله. ها نتوما البنات، انا راه ماشي كنوري تبارك الله اللي متمكنات في الطياب، انا كنوري غير المبتدئات الله يرضي عليهم. المهم هذاك الكاس ديال الماء ملي كديريه كيخلي سميتو تخليه كيتشحر مزيان. المهم بنيات الحيمه هي دخلات، غادي نرمي بسم الله. الخرشف راه صحي في هذا الوقت، الواحد غير ياخذ منه. هانتوما الماء ديالو تبارك الله شحال نقي. وغندير معاه هاد الحويمضه ونسد عليه ونخليه يطيب في مريقته، ما غنزيدو لا ما لا حتى حاجة حيت هو اصلا كيطلق الماء. بعد ما رميت الخرشف جيت ندير شوية ديال هذا ديال التكتوكه اللي كنقولوا ليها تيلتيها كلشي فيها. وسمحوا لي الصفاره كانت خدامه، الكوكوط خدامه والماكينه خدامه، غير سمحوا لي وانا ما كنهضرش بزاف، ما كنعرفش نوصل صوتي الله يرضي عليكم. المهم انا غندير معكم هاد التكتوكه كلشي فيها، كندير كلشي خضر على خضر، فلفله، مطيشه، دنجال، ثومه، كلشي العطريه، وكنردها طيب. البنات هذه هي العطريه ديالي، عندي البزار، سكينجبير، خرقوم وتحميره، شوية د الكمون، هنا عندي شوية ديال زيت العود. راه درت كلشي قطعته، والملحه، وغادي نردها طيب وانا معاكم. عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ البنيات ها خريشي الخرشف ديالنا طاب، راه كيكون ما زدتش فيه الماء، ها هو. والتكتوكه ها هي غنزيد فيها الحامض بزاف ونخليها تزيد شوية. بخير. بما ان ماما ناقص عندها ال volume، هي التكتوكه هي وجدات تبارك الله مزالكه على مزيناتها، هي تحطها في الطباصل وفي التقديم توري. وهنايا بعد ما طاب الخرشف ها الوالدة كتحط لينا، جات تبارك الله معلك على مزيناتو. المهم ناكلو ديك الساعة نقولوا لكم المذاق كيف داير. المهم الشكل راه كيشهي ولكن المذاق مازال ما ضفناهش، وتبارك الله عليكم.